السلام عليكم بنات، نتمنى تكونوا على خير وبألف خير. اذا في هذا الفيديو ان شاء الله غنقدم لكم واحد الاكله اللي عندنا كتجبروها في مناسبات، في الاعياد، في الاعراس، في جميع المناسبات تقريبا كتجبروا بسطيله ديال الدجاج باللوز. اذا هذه واحد غنعمل معكم الطريقه ديالها. بالنسبه للطريقه سهله جدا، ما عليكم الا تتبعوني خطوه بخطوه، تتبعوا جميع الوصفه اللي غنعطيكم خطوه بخطوه، غتصدق لكم 100%. اذا كنتمنى الفيديو يعجبكم، تبعوني حتى الاخر باش تعرفوا الطريقه ديال التحضير ديال البسطيله بالدجاج. اذا بالنسبه لمقادير البسطيله ديالنا غنحتاجو انا عامله بسطيله ستيكوا، ما عاملاش شي بسطيله كبيره. اذا هذه هي الكونسيتي ديال الدجاج اللي عندي، زائد عامله 2 بصلات كبارين مشلضين ها هما. بالنسبه للتوابل غنحتاج ملعقه صغيره ديال الخرقوم، ملعقه صغيره ديال القرفه، ملعقه صغيره ولا ملعقه كبيره مع عمراتي ديال السكينجبر، راس ملعقه صغيره ديال الابزار، وملعقه صغيره ديال الملح. اذا غنحتاجو كيف ما قلت لكم المعدنوس كونتيتي الكافيه، وغنحتاجو زيت ديال الزيتون. اذا هادشي كامل غنعملوه في الطنجره ديالنا، وغنشعلوا عليها، غنخليوهم كيتقلاو، غنخليو الدجاج كيتقلى مزيان. عاد ديك الساعه غنزيدو الماء، الكونتيتي الكافيه ديال الماء، بحق طبعا حتى تقلى، ما تزيدوش الماء مباشره، نخليوه حتى تقلى البصل مع الدجاج ويدخل القوام مزيان في الدجاج ديالنا. عاد ديك الساعه غتشعلوا، عاد ديك الساعه غتزيدوا الماء صافي، وتشدوا نشدوا على الكوكوط ديالنا ونخليوها نستناوها حتى طيب. اذا بقاو معايا باش نشوفوا الطريقه كامله حتى الاخر. دابا كيف ما كتلاحظوا هو الدجاج ديالنا بدا دخلت فيه مزيان التشرميله. اذا دابا والبصله تقلات مزيان، دابا عاد غنطفي عليه وغنزيد الماء. اذا غنعمرو بالماء شويه، المهم مقياس اللي يطيب فيه، وغنقفل على الطنجره ديالنا. بقاو معنا حتى تشوفوا شنو غنعدل من بعد. اذا دابا البنات كيف ما قلت لكم حنا عدلنا الدجاج يطيبنا. ملي كيطيب الدجاج كنوزو ذاك الدجاج اللي عندنا، هو كنفتتوه كنعدلو بحال هكذا. وبالنسبه للتغميره ديالو خليتها فوق الطنجره كتزيد تقلى، خليتها واحد شويه وزدت لها بالضبط، زدت لها بالنسبه للقياس اللي عامله انا، زدت لها 4 البيضات ها هي. وبقيت كنخلط وخليتها على العافيه مهيله، كيتقلى كيتجانس مع بعضو هذا المزيج. عندنا البيض مع التغميره ديال الدجاج. هنايا كنصفيوها مزيان من الماء، ما خصوش يبقى فيها الماء، كنصفيوها مزيان من الماء. هنايا عندنا هادشي بالنسبه للحشوه. وبالنسبه وما نساش هنايا عندكم اللوز. هنا عدلت اللوز عندي طحنته هو سكر كلاصي، شويه سكر كلاصي، ما عدلتش بزاف. المهم اللي غيحليه لكم كاس ديالكم د الحلاوه تعدلوا سكر كلاصي واللوز. هنايا بالنسبه للزينه عندكم هنايا نسيت ما قلت لكم بعدا، هنايا سكر كلاصي واللوز والقرفه عندي مخلطاهم مع بعضهم. هنايا عندكم سكر كلاصي، الزينه هو والقرفه، غنزين بهم وصافي في الاخر. دابا تبعوا معايا المراحل كامله. اول حاجه غنجيب هي الورقه ديال البسطيله. بعدا اول حاجه غنعدلها هي غندهنها هنايا عامله الزبده مذوبه والزيت مذوبه، الزبده مذوبه وزدت عليها شويه د الزيت. كندهن الورقه ديالي. من بعد غنجيب الورقه ديالي، اذا الورقه الاوليه غنزلها هنايا، ولا من الافضل غنعدل لها هيدا، هي الورقه الاوليه ديالنا. من بعد
غنجيب ورقه اخرى ونعدلها كيف ما كتلاحظوا على هذا الشكل هذا. من بعد غنجيب ورقه اخرى غنعدلها حداها بنفس الطريقه من هيدا. غنحيد هادشي من هنا باش يكفيني من هنا. اذا كل واحد والطريقه ديالو يعني كتجيني هيدا مزيانه. غنجيب اخرى هنايا هيدا بحال كندور الورق بالبسطيله هيدا. من بعد غنجيب اخرى هنايا. اذا هنايا عندي 5. نقدروا نعدلوا غير 4. هذه غنزيد نقلبها شويه هنايا، وهذه غنعدلها هنايا صافي كافيين هيدا. اذا دابا غنبداو اول حاجه بالدغميره ديالنا هنايا. غنعدلوها غنستفوها فوق من غنستفوها على الوليه هنا. هاد البسطيله البنات خصكم تجربوها بهاد الطريقه. هي طريقه سهله الصراحه، ما فيهاش بزاف تعقيدات. اذا تبعوا معايا وديك الساعه نرجعوا. اذا هانتوما كتلاحظوا ملي ساليت الدغميره مزيان، عدلت الدغميره مزيان، كنجيب ديك طرف الدجاج اللي كنت لكم قداير كنعدلو فوق من الدغميره ديالي كنستفهم هيدا. من بعد غنجيب ورقه اخرى هنايا غنعدلها من الفوق. غنستف فوق من هاد الورقه اللوز اللي عندي. اذا غنعدل اللوز غنحاول نعدلو هيدا نفرقو. نسيت ما قلت لكم اللوز انا زدت له مزهر، زدت له واحد ملعقه مزهر. زدت له ماشي ملعقه، زدت له 2 معالق ديال المزهر. علينا جا هيدا كزك. ممكن يبقى مزهر اختياري، اللي بغى يعدلو اللي ما بغاش ماشي ضروري. اذا دابا جمعت الاطراف ديال البسطيله ديالي، ديك الاطراف اللي كانوا، وفي الاخر زدت واحد الورقه اخرى عدلتها من الفوق. ورقه اخرى هي هذه هي الاخضريه عدلتها من الفوق. كنجمع من هنايا داك الجوانب وصافي. وهي البسطيله ديالنا واجده. دابا غنحشيوها في الفران. غندهنوها دابا بعد قبل ما ديكشي غندهنوها بالزبده ديالنا وغنحشيوها في الفران. اذا بقاو معايا باش تشوفوا كيفاش غنعرفوا ملي نبداو نزينوها. اذا ها هي بنات البسطيله ديالنا ملي خرجتها من الفران. ها هي كيف ما كتلاحظوا كتجي مزيونه، كتجي محمره، كتجي مزيونه. اذا دابا غنمشي نزوقها. تبعوا معايا الطريقه باش تشوفوا كيفاش كنزوقها. انا غنزوقها بسكر كلاصي والقرفه، مي نتوما كيبقى لكم كامل الاختيار. تقدروا تعدلوا اللوز، تقدروا تعدلوا اي حاجه بغيتو، بيستاش، الورد، اي حاجه تقدروا تزينوها بها كتجي مزيانه. اذا بقاو معايا. اذا ها هي بنات البسطيله ديالنا. كيف ما قلت لكم انا زوقتها بسكر كلاصي وبالقرفه.
كتجي على هذا الشكل، كتجي مزيونه، كتجي واعره، كتستحق التجربه. اذا جربوها وردوا عليا كيفاش جاتكم. كيف ما قلت لكم تقدروا تزينوا باشياء اخرى، ماشي مشكله. طريقه التقديم طبعا راه كتلعب دور كبير. اذا كيف ما كتلاحظوا كتجي رائعه، كتجي مزيونه، كتجي مقرمشه. اذا هيا البنات كيف ما كتلاحظوا ملي قطعتها كتجي على هذا الشكل من داخل. كتجي رائعه، خصكم تجربوها، خصكم بزاف تجربوها وتردوا عليا كيف جاتكم. اذا كنتمنى هذا الفيديو يكون نال الاعجاب ديالكم. كنستنى لي كومونتير، اللي ما صدقتلوش اللي ما عرفش شي حاجه يقولها لي في لي كومونتير. وكنتمنى تشجعوني وتدعموا القناه ديالي باش نزيد ان شاء الله نزيد في هذا الشيء. وشكرا بزاف على المتابعه ديالكم. اذا اللي ما عملش ابوني كنتمنى منه يعمل ابوني ويتكي على زر الجرس اللي تحت باش يوصلكم كل جديد. واللي وعملوا لايك للفيديو، عملوا جيم، ونتلاقاو في فيديو اخر مع وصفات اخرى ولا حاجات اخرين. اذا الى اللقاء، تلاقاو فيديو مقبل.